بير برهوت في اليمن، وادي عبقر في السعودية، قصر راس الخيمة في الإمارات، وعمارة الموبيليا في مصر. إيه اللي ممكن يجمع الأربع أماكن دول ببعض؟ هنشوف دلوقتي. أهلا بكم في المخزن. بير برهوت في اليمن، وتحديدا في مدينة حضرموت. البير ده غريب جدا، شكله يبان من بره بير عادي، بس من جوه في حاجة غريبة قوي. اتساع البير عبارة عن 100 متر، عمقه لحد النهارده ما حدش قدر يعرفه. حاولوا بكل الطرق انهم يعرفوا عمق قد ايه، ما حدش قدر يوصل لده. اول حاجه حاولوا بيها قال لك تعالى نعمل الطريقه البدائيه عادي جدا، ربطوا واحد بحبل، مسكوه كاميرا ونزلوه. واول ما نزل هتك يا سويت ويصريخ يا لهوي والحقوني ومش الحقوني، طلعوه بسرعه. في ايه يا عم؟ قال لك اول ما نزلت حسيت ان البير بيضيق عليا وانه رعب وخوف، وابتدى يسمع اصوات غريبه. مسكوا الكاميرا قال لك طب نشوف اللي جوه، يمكن الراجل ده بيهيس. بصوا لقوا ان الكاميرا جايبه سواد بس. خلاص طب تمام، مش مشكله. تعالوا نجرب الطريقه الجميله التكنولوجيه. تعالوا نجيب درون ده اللي هي الكاميرا اللي بتبقى في طياره كده بسيطه، نزلوها في البير، واول ما نزلوها بتوصل لعمق معين هوب تهنج وتخرج عن السيطره، فبيضطروا يطلعوها بسرعه، وبالتالي برضو ما بيشوفوش حاجه. حد مسك طوبه في مره حدفها في البير وما سمعش اي صوت ان الطوبه وصلت للقاع، فبالتالي برضو مش عارفين البير ده اخره. الموضوع ده خلى ان اي حد عايز يهبد او يطلع حدوته عن البير بيقول اللي عايز يقوله. مثلا حد قال انه غالبا البير ده الجن عاملينه سجن للجن متمردين. واحد تاني قال لك غالبا لا ملوك الدوله الحميريه. في دوله اسمها كده، في دوله اسمها الحميريه، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. الحد ده قال لك انه ملوك جابوا فلوسهم وكنوزهم وقالوا للجن حطوه لنا بقى في البير ده عشان ايه ما حدش يجي جنبه. وقال ايه اول ما الملوك دول ماتوا الجن برشطوا في المكان وفضلوا قاعدين ومش ناويين يطلعوا منه تاني. في حد تالت قال لك لا، البير ده فيه ارواح شريره وغالبا هيطلع منه نهايه العالم. عمارة الموبيليا في مصر، وتحديدا في وسط البلد. العمارة دي تعتبر من أكبر العماير اللي اتعملت في تاريخ مصر كله. مساحتها حوالي 5444 متر، مليانة أدوار ومليانة أسانسيرات ملهاش عدد. العمارة دي في الأول أول ما اتبنت محدش كان عايز يسكن فيها خالص، ليه؟ غالية والإيجار وبتاع لا الموضوع مش لطيف، مش هنروح هناك. الراجل صاحب العمارة كان بتاع بيزنس كده شويه، قال لك طب ما نعمل فكره حلوه، انا هعمل اول فتره يبقى اول شهر ولا اول شهرين كده ايه مجانا، الايجار مجاني، وبعد كده نحط ايجار. فطبعا بقى حصل تهافت غريب من الناس، يلا وهنروح، وكله ابتدى يأجر في العماره دي. فنانين، اسمهان، محمود المليجي، ليلى مراد، ناس مشهوره جدا، كان اسمها عماره الفنانين من كتر ما هي جميله وفيها كل حاجه حلوه، وعماره فارهه زي ما بيقولوا. لحد اليوم الاسود، اليوم اللي حصلت فيه جريمة قتل في شقة 58 الدور الخامس. صاحب الشقة قتل الخدامة والسمسار اللي جابها، ما اعرفش ليه، محدش يعرف ليه، حصل مشاكل وخلاص قتل، وده اللي حصل. طب يا جماعة عادي، جريمة قتل ومفيش أي حاجة، ايه المشكلة؟ البوليس حقق وسمى الجريمة جريمة الموبيليا وعادي. بس موضوع لسكان العمارة ما كانش عادي الحقيقة، اللي حصل كان شيء مرعب قوي. اللي حصل ان كل سكان العماره من بعدها ابتدوا يسمعوا اصوات غريبه في العماره، ابتدوا يشوفوا اطياف، صدقني اطياف غريبه، ناس غريبه بتعدي، غالبا دي روح الناس اللي ماتت، بس لغايه دلوقتي محدش متاكد. اغرب شيء بقى انك لما تركب الاسانسير، لو انت دوست على الدور السادس او السابع او الثامن، الاسانسير دايما هيقف في الدور الخامس ومش هيطلع بيك فوق. طب يا جماعه ايه الرعب ده؟ وبعدين يعني ايه الحل في حكايه زي كده؟ مش قادرين يوصلوا لحل، والموضوع ابتدى يخوفهم، الناس ابتدت تطلع من العماره. وفي حادثه مشهوره جدا، في مخرج مشهور كان راكب في الاسانسير وفجاه الاسانسير عمال يطلع وينزل بيه، مش عايز يقف في دور، وما بيقفش غير في الدور الخامس، واول ما بيقف في الدور الخامس بيسمع اصوات مرعبه جدا وبيشوف اطياف وحاجات غريبه. لحد النهارده محدش قدر يعرف الموضوع ده حصل ازاي. وادي عبقر في السعوديه اتسمى بالاسم ده عشان في جبل هناك بنفس الاسم. المكان ده بيتقال انه موطن شعراء الجن. قال لك لو اي بني ادم راح هناك في يوم وليله هيبقى شاعر. الغريب ان بيتقال انه كلمه عبقر هي اللي جت منها كلمه عبقري، وعشان كده لما بنشوف اي حد فلتة من زمانه كده وعمل حاجه غريبه او جاب فكره كرييتيف محدش فكر فيها قبل كده بنقول عليه عبقري. عبقري اتخذت من كلمه عبقر اللي هو موطن شعراء الجن. بيقال ومحدش عارف والله اعلم ان اشهر
شعراء العرب كانوا بيروحوا هناك، وكان الجن هم اللي بيملوهم الشعر. زي مين؟ مفاجأة فوزي زي امرؤ القيس وعنترة بن شداد. حاجة غريبة صح؟ قصر راس الخيمة في الإمارات. القصر ده يعني لما فكروا يعملوه في الإمارات سنة 1985 كانوا بيفكروا ان هم يعملوا اجمل قصر فيك يا امارات كلها، ما يعني كل حاجه مميزه، مش عارف 10 دقايق من فين وجنبيه كل المميزات والخدمات وحاجه فارهه. بعد ما عملوه حصل حاجه غريبه قوي، وهم بيبنوا اصلا القصر كان في شجره لطيفه كده عادي كبيره وقديمه كده، هدوها عادي، شجره عادي يعني. اول ما بنوا القصر هوب اكتشفوا ان الشجره دي كانت مسكونه. فللاسف حصل اللي ما كانوش مستنيين، بقى كل شويه يسمعوا اصوات غريبه، بيشوفوا اطياف غريبه في قلب المكان، محدش قادر يعرف ايه حقيقه الامر. بصراحه المكان فضل مهجور فتره طويله جدا جدا جدا، محدش عارف يخشه، لحد ما الدوله فكرت في فكره حلوه قوي. قالت لك احنا هنعمله مزار سياحي، وعادي الناس تخش وتطلع، ما فيش حد هيسكن فيه ولا حد هيعيش فيه، عشان ايه؟ نتفادى الجن ونتفادى الاطياف ونتفادى الحاجات اللطيفه دي. وبصراحه من ساعه ما ده حصل وما فيش اي حاجه حصلت او مشكله او حد سمع صوت، عادي الدنيا ماشيه لطيفه جدا لحد دلوقتي، ومحدش عارف ايه اللي ممكن يحصل بعد كده. احنا قلنا بير برغوث في اليمن، وادي عبقر في السعوديه، وقصر راس الخيمه في الامارات، وعماره الموبيليا في مصر. ايه اللي ممكن يجمع الاربع اماكن دول ببعض؟ غالبا او اكيد هو الجن وفكره الاطياف. محدش عارف لحد النهارده القصص دي حقيقه ولا خيال، بس كل اللي اقدر اقوله لك حاجه واحده بس، ان انا اللي بحكي القصه، وان انت لازم تعمل شير وسبسكرايب للفيديو عشان يوصل لك كل جديد، وتعمل لايك وشير لبيج المخزن من الفيسبوك ومن الانستجرام، وتستنوني في حلقه جديده واماكن تانية ممكن تكون غريبه او مواضيع اغرب في المخزن.